بالفوز وبالاخص في المرتبة الاولى يا حسين؟ كثير مبسوط وشكرا لكم. شكرا لك انك شاركت وحصلت على المرتبة الاولى. بقى في كثير روح رياضية، وان شاء الله نشارك فيه كل سنة. صدقني تعال اقول لك هاي الشيء، اذا هذا الولد لا يتعدى الجيل ال 13 بيكون روح رياضية، فاحنا بدنا نكون روح رياضية للمعلمين، برضه روح رياضية للطلاب، فكل الاحترام على روح الرياضية. تحية كبيرة. تعال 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 تعال، بالصدفة في معي ميدالية، تعال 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 تعال، بالصدفة بغيت مخليها لابني الصغير، اما لانك كنت روح رياضية انت احسن من ابني. تفضل يلا روح رياضية. خلص ما حد يكون روح رياضية، معيش ميداليات. احنا انبسطنا بس. اسمع اسمعوا بس بس هاي مهمة. مش الإذاعة بس. كل مرة يعني إذا شاركنا وما جبناهاش يعني مرتبة أولى بنقدر ما نزعلش، لأنه دائما كل واحد لازم يبقى مبسوط. ما فيش معي ميدالية محمد. طيب بيكون حتى إذا خسرنا لازم نتقبل الخسارة ونتقبل الفوز. أنا مبسوطة كثير لأني شاركت في السباق، وإنه المدرسة اختارتني كبنت رياضية شاركت فيه. أتمنى أن أعيده في مرة، وليش عن جد حبيته كثير وإشي بك حلو. أعطينا البنت الثانية. ممتاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أنا الطالبة رولان رسمي عيسى من مدرسة زين من كفر قاسم. أول إشي بدي أقوله، صح إن خسرنا بس بيظل السباق حلو. انت بس هلا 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 هلا. عالراس عالراس يا معروف، عالراس. هلا يلا تعالوا تعالوا تعالوا، دبسي دبسي. هلا هلا طبطب. بعرفكم سنة دبسي. يلا كرنتا وكرنتا وبيعرفوا. ايوه ايوه ايوه. اي مدرسة اي مدرسة. زهراء كلنسوي. مشهورين يا عم، مشهورين بالدبكة. الله الله، لا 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 لا. هكا الله اضرب. هلا هلا ايوه. وين الساحة، وين الساحة، الساحة اللي قاعدين. تحت تحت تحت. اللي بيحب المعلم الرياضي يسحب، اللي بيحب راتب يسحب. اللي بيحب الاستاذ بسام يسحب. هلا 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 افتح. يلا ليمون ليمون بو بو ليمون ليمون ليمون. ايوه مخبط. يلا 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 لا تبكي. احنا بنحبكم وكل سنة بدنا نعمل هذا المشروع. بتأمل انه اهم شيء صحتكم مليحة وانبسطتوا، ومبروك للفائزين ومبروك لكم كلياتكم، لانكم انتم كلياتكم فزتوا انكم اليوم شاركتوا في هذا البرنامج. وهسه مشان نطولش عليكم نبدا في توزيع الكؤوس. شكرا اول شيء للشباب المنظمين، انا فخور فيكم كثير. شكرا لكل الطواقم اللي اشتغلت، شكرا لحبيبي اشرف، תודה למפקחת ותודה למשטרת ישראל ולסימו על העזרה. شكرا لموظف البلدية اللي واكب الموضوع عفيف جابر. شكرا للجميع، شكرا لمعلمين التربية البدنية، وكملوا في هذا المشروع لأنه مهم، الصحة قبل كل شيء. شكرا لكم. طيب أول شغلة بدي أعملها ندعي مؤيد مصاروي. تفضل عندي مؤيد طبعا وطلابه اللي هم من السلام. حذوك اللي بتكون فيه كل يوم الصبح، هذا مشروع مهم، وبتأمل انه كثير ناس يتجندوا للمشاريع الخيرية. شكرا لك مني شخصيا ومن كل أهل البلد. המון הצלחה בתפקיד החדש שלך. אנחנו נהיה שותפים לעשייה, הפיקוח על החינוך הגופני במשרד החינוך. יישר כוח, אור חדש הגיע לטייבה. תודה.